من بعد غنزيد لكم حاجه اخرى اللي هي لا مونوتوني. لا مونوتوني دي فونكسيون كيسكو سا فو دير لا مونوتوني دي فونكسيون؟ سي سامبل حتى هي. انا توجور كنقول لكم سيت باسكو اول بورتون بور فوز انكوراجي داكوغ. وثاني حاجه لانه سي سامبل ساكو خاصو غير لو ترافاي تفهموا اكثر. انا المهم عندي انكم تفهموا لا مونوتوني دي فونكسيون. اذا هذا اول مره غادي ديروه بعدا توجور العام الفايت ما عقلتش اكزاكتومون واخا كنت عامله اسمه ما عقلتش، ولكن نورمالمون بالنسبه لا مونوتوني سي سامبل. اول حاجه pour étudier la monotonie la monotonie qu'est-ce que ça veut dire بعدا اول حاجه la monotonie on a deux choses. On va étudier la fonction. Est-ce que c'est une fonction croissante décroissante l'axillaire du travail ou bien كنسموها une fonction monotone. C'est bon. إذا هذه l'étude ديال la monotonie. Sur quelle base on va étudier la fonction croissante, décroissante et monotone? Normalement, d'abord أول حاجة باسكو مازال باقي غادي نديروها بإون فاسون سيمبل شوية. دابا اللي غنعتمدو عليه هو واحد الحاجة اللي كنسميوها إي تي بلوتو. سي لو طو دو كرواسونس. هاد لو تي كيتسمى لو طو دو كرواسونس. كيسكو سا فو دير كومون كالكولي هاد لو طو دو كرواسونس؟ كنكالكولي واحد لا فونكسيون سامبل اللي هي تي كتساوي داكوغ. باسكو ملي كنقولوا لا مونوتوني كنشوفوا بالنسبه لدو بوين. كناخذوا مثلا ا و بي. اذا كناخذوا مثلا واحد لو بوين ا وواحد لو بوين بي. كنحسبوا لهادي اف دو ا وكنحسبوا لهادي اف دو بي. من بعد كنكالكوليو تي اللي هو سوا بغينا نبداو باف دو بي سوا بغينا نبداو باف دو ا. صوف اذا بديتو هنا باف دو بي لتحت تبداو بي. داكوغ. بديتو باف دو ا تبداو باف دو ا. اف دو بي موان اف دو ا موان. إذا ملي كنديرو هاد لا غولاسيون هادي اللي هي لو طو دو كرواسونس، إذا كنلقاو 3 résultats. soit un net t supérieur à 0 supérieur égal à 0, soit un net t وهنا غادي نقول لكم t supérieur ou t supérieur strictement, t inférieur égal ou bien à 0 ou bien t inférieur strictement, ou bien كنقدروا نلقاو t égal à 0. وهادي غتلقاو لكن سي رار باسكو ما كتديرش حاجه. إذا سي اون ا تروفي تي بيان سور ملي كنلقاو تي راه ابخي اون ايتود دو سوستيني ماشي كتجيو راه كيف ما قلت لكم كتستعملوا اي باس كنتو درتو راه كتستعملوا اي حاجه قريتوها كتستعملوا حتى شي حاجه ما كدير داكوغ. اذا سي تي لي سوبيريور ايكال زيرو دون سو كا غنديرها لكم بالحمر. ملي كتكون تي سوبيريور ايكال زيرو معناه ان اف دو اكس اي كرواسون. و توجور كنعاودها لكم كرواسون سير كوا سير اي يعني sur le domaine de définition. Toujours on travaille sur le domaine de définition. On ne peut jamais travailler hors le domaine de définition. Si t est supérieur égal à 0, donc f de x est croissante sur i. Si t est supérieur strictement, donc f de x est croissante et strictement, alors il peut dire strictement. Strictement croissante. On peut dire croissante sur i. Si t est inférieur égal à 0, dans ce cas, f de x est décroissante. Toujours sur i. Si t inférieur strictement, dans ce cas, f de x est strictement décroissante sur i. Si t est égal à 0, f de x est monotone. Il est ni croissante ni décroissante. C'est très bien. D'abord, on a donné comme la partie liée le composé de deux fonctions. Composé de deux fonctions. Le composé, c'est-à-dire qu'il peut faire deux fonctions. Mais on a deux fonctions, on a f de x et j de x. D'accord? Mais quand on a le composé, on a imma f rho j, d'accord? Ou bien j rho f. عندهم لكم لي دو اف او جي دو اكس و جي او اف دو اكس. ملي كتكون عندكم اف او جي دو اكس معناه ان اف هي اللي كتحكم. يعني انا بحال كنقول لهم اف هي لو بير دون سو كا، يعني ان جي دو اكس هي لو فيس. داكوغ سي بون. اما ملي كتكون بحال هكا ستادير ان جي هي لو بير ستادير هي جي دو اف دو
هذه الكالكول ديالها. من بعد ملي كنبداو الكالكول نعطيكم ان اكزومبل. مثلا غنعطيكم مثلا اف دو اكس، اللي كنعطيكم سامبل موان زان مثلا، وغندير لكم جي دو اكس ايكال راسين 2 اكس بلس 1. هذه دو فونكسيون سامبل عطيتهم لكم. اذا الا بغيت نهضر على اف غو جي دو اكس اش تولي ليا؟ قلنا اف هي لو بير يعني اف دو جي دو اكس. دون سو كا لو فيس ديال اف اللي كانت هي اكس ما غتوليش هي اكس، غتولي جي دو اكس. اذا غتولي ليا هي جي دو اكس، سيتادير اون غومبلاسي هاد اكس اللي كانت الولد ديالو الاول غيولي جي دو اكس، والولد ديالو الثاني سيتادير هي جي دو اكس او كاري موان زان. ابخي هاد جي دو اكس عندو اون فاسون يعني عندو اون ريلاسيون ديالو اللي هو راسين 2 اكس بلس 1 او كاري موان زان. غنحيد او كاري مال راسين شتولي هي 2 اكس بلس 1 موان زان. غنمشي ديما هادي سيتادير ان هي 2 اكس، يعني ان اف غو جي دو اكس غتولي ليا هي 2 اكس. سي بون. نديرو لوطر سيتادير اف غو جي دو اكس. اذا قلنا بان عندكم اف غو جي دو اكس، قلنا شحال خرجت لينا؟ اف غو جي دو اكس خرجت لينا هي 2 اكس. خليها وندير دابا جي غو اف دو اكس. غو اف دو اكس اش تولي ليا؟ هي جي دو اف دو اكس. دون سو كا اف دو اكس ولات هي لو فيس ديال جي دو اكس. الوغ اون فا رومبلاسي هاد اكس ديال هادي اللي هي ديال جي دو اكس. اش غتولي ليا؟ غتولي ليا راسين دو اف دو اكس شفتو بلس 1. اذا كتساوي 2 راسين بلوتو غتولي راسين 2 ونعوض اف دو اكس بالقيمه ديالها اللي هي اكس كاري موان زان داكوغ بلس 1 بلوتو هذا داخل مع هكذا داكوغ. اذا كتساوي راسين 2 اكس كاري موان 2 بلس 1 موان 2 بلس 1 سيتادير هي موان زان. اذا هذه هي جي غو اف اكس. سي بون سي تري بيان. دابا غنهضروا على لي دومين دو ديفينيسيون ديالها. انا حاولت وريتكم كومون كالكول. دابا غنهضر لكم على لو دومين دو ديفينيسيون ديالها. نورمالمون بالنسبه لو دومين دو ديفينيسيون ديالهم مثلا ملي كنقولوا لو دومين دو ديفينيسيون ديال جي غو اف داكوغ. بالنسبه لو دومين دو ديفينيسيون ديال جي غو اف دو اكس اشنو عندنا؟ اول حاجه كنيتيديو هادي، يعني اشنو خاص يكون عندنا x appartient à R toujours tel que quoi tel que x اللي كنخدموها بالنسبه ل f de x appartient d de f d'accord et وهذه المهمه quoi f de x كلها خاصها appartient d de g. علاش؟ باسكو g هو لو بير، اذا خاصها تمشي على حسب لا استراتيجي ديالو. اذا x باسكو f يلا كنيتيديو لو x ديالها، اذا خاصها هاد x اللي في f خاصها تكون كتنسالي لا دومين ديفينيسيون دو اف اي اون ميم طون خاصنا اف دو اكس كلها تكون في لا دومين ديفينيسيون ديال جي دو اكس. باغ كونطخ ملي كنديرو دي دو اف غو جي دو اكس توجور اكس ابارتيان ار تيل كو كوا اكس باسكو هنا جي ولا هو الولد هو لو فيس. اذا اكس ابارتيان ا تي دو جي اي كوا جي دو اكس appartient à qui de f. C'est bon? D'accord. إذا غنكتفي لكم بهاد القدر اليوم على بروميير سيونس. غنحاول نكمل لكم افيك لي زيكزارسيس. نتمنى تفاعلوا مع هاد لا فيديو كون تفاعل كبير، وغندير لكم دوزيام فيديو ان شاء الله. سواء غندير لكم الكماله ديال هادشي باسكو انا عطيتكم دابا اني دايره لي فونكسيون، ولكن لا فيديو الاخر اللي غيجي ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم الدروس اللي عندكم داكوغ. الا كان عندكم ليكزام حاولوا تقولوا لي اين دروس باش نحاول نخدم معكم الدروس ديال ليكزام. Alors bonne chance et à la prochaine. Bye bye.